Donc, on va faire le compte rendu de ce sujet, de ce même sujet que j'ai déjà travaillé avec vous, hein, c'est-à-dire le bac 2019, le texte historique, celui des, bien sûr, c'est le sujet des scientifiques. Alors, هاو لو سوجي حبيت نعطيكم برك لو سوجي الوغ هاو هنايا فوالا شوفوا واش قالكم هاو لو سوجي 1 bon traiter un seul sujet au choix le sujet 1 قالك pour informer vos camarades du contenu de cet écrit اللي هو ce texte rédiger le compte rendu objectif. Bon, le كان جات les langues amigolo critique. Alors, donc le compte rendu objectif de ce texte qui sera publié dans le journal de votre lycée, rubrique histoire, c'est-à-dire تاريخ. Donc هذا هو الموضوع. Alors, تشفاو نهار شرحنا كي شرحت النص هزيت الافكار الاساسيه ايتترا ايتترا. دوك انا حنحاول نطبق هذوك لي ريغل اللي نعدتهم لكم قبل باش نديرو لو كونت rendu. Alors regardez comment j'ai fait, comment j'ai préparé le travail. Alors c'est ça c'est le sujet, d'accord. هنا راح ندير لكم انا راح ندير une introduction ومن بعد ندير لو ديفلوبمون ومن بعد ندير لا كونكلوزيون ومن بعد نجمعهم كامل باش نعطي لكم واش هو لو طرافاي اللي خلصت لي لو طرافاي فينال que j'ai eu. Alors l'introduction عباره عن بريزونطاسيون دو تكست. نهار شرحت النص قلت لكم كي تلاحظوا لو باراتكست ولا ليماج دو تكست ولا لي زيليمون اكسترن سيتادير هذيك العناصر الخارجيه تاع النص راك ديجا درتو اون بارتي تاع الانترودكسيون. هاي هنا لا بارتي تاعي لا بروميير تاع الانترودكسيون. لاحظت النص داكوغ الوغ لقيت النص ما عندوش تيتر لقيت النص كاينين علامات نعتولي بلي النص النص تاريخي. حسبت لي لو نومبر دو باراغراف داكور. شفت شكون هو لوتور شفت لا سورس وشفت لا دات. الو هادو كامل اللي لاحظتهم انا في لو باراتكست انا راح نجمعهم هنايا ونديرهم سو فورم دو باراغراف. لازم يكون ان باراغراف كويرون كيما كنت نقول لك متناسق. متناسق ça veut dire quoi? Ça veut dire que الجمل مرتبطة بطريقة مليحة. الأفكار من فكرة لفكرة نروح بسلاسة. هادو هما الانترودكسيون هذه تعتبر فيترينا. سي اون فيترين دو فوتر كونت روندو. سيتادير لو كوريكتور كي يقرا ديجا هذيك الانترودكسيون وتجيه مليحة ديجا راح تمدولو اون بون امبريسياسيون سور فو. راح تعطيهم انطباع راح تعطيولو انطباع حسن الخدمة تاعكم بيان انتوندو راح تكون في صالحكم. دونك هادو هما دونك قلت لكم لي زيليمون اللي لاحظتهم. الوغ عندي تيتر عندي تيب دو تكست عندي نومبر دو باراغراف ايتترا ايتترا. مش المشكل هذا اللي حطيتهم في الوسخ تاعي ومن بعد حنحاول ندير جمل ونجمعهم مع بعضاهم. مثلا بون الحاجه الاولى في لا ميزون باج اللي هي قلنا صور لا فورم تاع لو كونت روندو راني خليت لهنا لا لينيا خليتها للفراغ هذا. الوغ انا هنا واش عندي انا عندي شوفوا عندي لي زيليمون هادو راح نجمعهم. كيف نجمعهم؟ كي نجمعهم بطريقه صحيحه سيتادير لازمني سكون ابل لي جوان وشنو هما لي بتي مو هادوك ولا لا بونكتواسيون لي بتي مو ولا لا بونكتواسيون اللي تخليني ندوز من فراغمون يعني من جمله لجمله بلا ما نكسر النص بلا ما تكون هناك اخطاء ولا بلا ما نكسر لا برودكسيون اللي هو المنتج تاعي ولا الانتاج ولا ما باش كتقولوا بالعربيه. انا واش عندي لهنا عندي انا حطيت هذا سي لو بريزونطاتيف. دوك استعملت هاد لو مويان هاد لو جوان هذا استعملت هذا. بصح نتوما الا كان حابين تحطوا سو تكست هيستوريك موش غلط. لو كان تحبوا مثلا لهنا اقترحت عليكم d'autres introductions si vous voulez بعد نشوفوهم. alors pour le moment انا خليت هذا الفراغ خيرت سي d'accord. c'est un présentatif. c'est un texte historique. راني هزيت لو تيب دو تكست sans titre. هاني هضرت على المعلومه رقم 2
معلومة رقم 1 معلومة رقم 2. سي ان تكست هيستوريك سون تيتر. في بلاصة سون تيتر حابين تكتبوا نون انتيتولي، يعني ما عندوش تيتر. هاي هنايا داكوغ، نتوما احرار. انا قاعده ندير بطريقه مبسطه باش اولا ما تخافوش من هذا لو كونط روندو، ودوزيامون نقول لكم انا في الانتروداكسيون تقدروا تصلحوها فاسيلمون وتقدروا تجيبوا فيها علامه مليحه، وهذه راح تكون بيان سور في صالحكم. الوغ دونك واش عندي سي ان تكست هيستوريك سون تيتر directement. قلت composé de. اللي ما عندوش باجاج لينغويستيك، ما عندوش بالك سا بتيت باز ان فرونسي، يقدر يحفظ سي فولي، يقدر يحفظ حكايه كيما هكذا ويطبقها، ما اون با لو شوا على كل حال. الو سي ان تكست هيستوريك سون تيتر كومبوزي. استعملت هذه الطريقه، ما حطيت والو هنا، حطيت غير هكا كومبوزي. او ليو دو دير كي اي كومبوزي راح نزيد كلمات اخرين، لا انا رحت ديريكتومون لهذا لو بي بي سي فولي، ولا لادجيكتيف فيربال ولا. الوغ دونك كومبوزي دو 6 باراغراف. هاي المعلومه رقم 3. شوفوا واش درت انا هنا، حبست، درت سكون ابل اون بوز، نحبس، ما كان حتى مشكل. Alors, جملة مفيدة. C'est un texte historique sans titre composé de 6 paragraphes. خلاص خلصت. Alors, تبعوا لا سامبليسيتي، ما تحوسوش على الكلمات هذوك اللي غونفلي هذوك، يخليوكم تغلطوا. alors عندي جملة مفيدة، خلاص عطاتني المعلومات اللي نحوس عليها، داكوغ جمعتهم، فوالا جمعتهم بهذه الطريقة السلسة، سي بون، حبست. بعد درت اون بتيت ماجيسكول بيان سور، درت إل باش نعوض لو تكست بور ايفيتي لا ريبيتيسيون ولا اللي كنت نحكي عليها قبل في القواعد. درت دونك ان سبستيتو اللي هو il باش يعوض لي لو تكست هيستوريك. دونك il est écrit par، دونك هاني درت الطريقه لا باسيف. alors il est écrit par R branche et S tenot. هادو هما الزوج نصا اللي كتبوا النص اللي خدمتو ديجا من قبل. alors il est écrit par هاد الزوج مخلوقات، داكوغ. عندي دونك هذه المعلومه رقم قداه رقم 4. ها المعلومه رقم 4. هضرت على لي زوتور، هضرت على لو تيب دو تكست، سي ان تكست هيستوريك، هضرت على لو تيتر قلت سون تيتر، هضرت كومبوزي دو 6 باراغراف. دركا قلت il est écrit، واش شرط نروح ديريكتومون، خليني ندير اون بوز، جو في اون بوز نركح هنا، داكوغ، باش تجيني خدمتي كلارينات وصحيحه، نحوس على سامبليسيتي. قلت il pour le texte historique il est écrit par R، هاد المخلوقه وهاد المخلوقه، داكوغ. وشوفوا واش استعملت، كتبوا النص هذا واين، انا استعملت لو جوان هذا اللي هو دون، كتبوا هذا النص في، داكوغ، وحطيت لي غيومي، داكوغ، كيما داروا هما، هاهي، وكتبت لا سورس كيما راهي، حطوا هنا ماجيسكول، حطيت انا ماجيسكول. دونك انا درت هنا الجوان هذا، il est écrit par dans. لو كان نختار خلاف نحبوا نستعملوا باغ اكزومبل كلمه خلاف، نقولوا لو تكست اي اكستري دو، اكستري يعني مجبود منه. لو كان حبينا باغ اكزومبل نقولوا ايديتي، لو تكست ايديتي هكذا، باغ اكزومبل ايديتي يعني النشر، يعني نشر في ولا كتبتو لا ميزون ديديسيون الفلانيه. الوغ انا هنايا ما قلقت روحي ما والو، زدت غير الدون هذا باش نلم المعلومه رقم، نجمل المعلومه رقم 4 والمعلومه رقم 5 اللي هي لا سورس، فوالا. دونك هذه سي المعلومه رقم 5. هاني كملت لا سورس، قلت دونك il est écrit par هذه وهذه dans matériaux pour l'histoire de notre temps. très bien. ومن بعد رحت لهذه اون، هذا تاني ستان هذا لو اون باسكو هما كتبوا داروا هنا، قفلوا هنا الكيومي، ومن بعد الدومين هذيك كتبوها حطوها وحدها. دونك انا شفت العلاقه بين هذه وهذه، انهم هادو الكاتبتين هادو كتبوا النص هذا في 2000، داكور. دونك حطيت انا باش تكون لي لا كويرونس، باش تكون لي لا كويرونس، الوغ استعملت هذه لو اون.
داكوغ. الوغ دونك هاني جملت، دونك خلصت المعلومات تاعي هادي او كل، لميتها بطريقه فدرت جمل مفيده، جمل قصيره ماشي طويله، وحاولت نلم بهادو. ريغاردي ها، خيرت هذا. D'accord? C'est un texte historique sans titre composé de 6 paragraphes. نقطة. Il est écrit par dans. درت لازم لي guillemets هنا، لازم لي guillemets باسكو باش نحصرو هذيك لا source entre guillemets كيما دارو هما. D'accord? وزدت انا هادي لو اون. هادي c'est ce qu'on appelle donc faire un paragraphe cohérent. un paragraphe cohérent يعاود يهز لي ليماج دو تكست بصح بطريقة كويرونت، سيتادير فيها تناسق، فيها اورغانيزاسيون، وفيها صحيح، فيها جمل صحيحة. نروح دركا لا دوزيام بارتي تاع ليماج دو تكست. ليماج دو تكست فيها زوج، فيها اولا تو اون بريزونت لو تكست، اي دوزيامون لازم لي ليدي جلوبال دو تكست. بيان سور هادي بعد ما نقرا النص، نلقى لازم الفكرة العامة اللي يدور عليها هذاك النص. داكوغ. الوغ ال، شوفوا pour éviter la répétition، هنا قلت ار برانش اي اس تونو. هنايا ما نعاودهمش pour éviter la répétition باش يقصر لي لو كونط روندو تاعي شويه. عوضت بلو برونون كيما درت القاعده تاع لو كونط روندو لازم تكون على تروزيام بيرسون. هاي لا تروزيام بيرسون، هما اللي قاعدين يهضروا، انني قاعده نقول لكم واش هضروا هما. سيتادير الزوج هادو الكاتبتين. دونك ال، راني حطيت نقطه هنايا. داكور. ال اي révèle que la France tenait à dissimuler, à cacher, sa torture des Algériens entre 1954 et 1962. Bien sûr تذكروا النص اللي درناه اللي شرحته لكن شفتوا لا فيديو باسي، لكن ما شفتوهاش لازم تحاولوا ترجعوا ليها باش تشوفوا الشرح اللي شرحته، باش تتواصلوا، تقدروا ديروا بين العلاقه بين الشرح وبين لو كونط روندو. سينو ما نقدروش نصلحوها هكا، لازم تشوفوا الشرح تاعو باش تقدروا تشوفوا الكونط روندو تاعو. ها هو النص اللي خدمته معكم اللي كنتشفاو، هذا هو. خرجنا منه الافكار الرئيسيه، جاوبنا على الاسئله ايتترا ايتترا، ودركا قاعدين نخدموا في لو كونط روندو تاعو. دونك هذه هي الانتروداكسيون تاع الانتروداكسيون تاع هذا لو تكست هذا اللي كنت نعدته لكم. الوغ هادو الكاتبتان واش داروا في النص هذا؟ ال اي ريفيل كو لا فرانس توني ا ديسيمولي. اللي كنتشفاو قلت لكم بلي في النص هذا الفكره الاساسيه هو انهم فرنسا كانت تعذب الجزائريين، وكانت دير كلش تو لي مويان باغ تو لي مويان، كانت تحاول تخفي هذاك التعذيب والاساليب التعذيبيه اللي كانت تستعملها مع الجزائريين اللي كانوا غير قانونيه، كانت مدرجتهم. وبيان سور هي بين فتره 54 باردون 62 اللي هما الثوره، في وقت الثوره، دونك 7 سنين تاع الثوره. دونك شوفوا واش درت ال باش ما نديرش لا ريبيتيسيون، باش ما نعاودش هادو. ما قلتش لي زوتور، كنت قادره نقول لي زوتور، المشكل ماهوش مطروح. نقدر نقول لي زوتور، نقدر نقول لي زيستوريان، باسكو راني جاوبت في الاسئله وقلت بلي سي سون دي زيستوريان. لا علينا، انتوما كو احرار. هذا لو برودوي هذا اللي هو لو كونط روندو، التلميذ وفيه حر. المهم يدير حاجه، اولا يهز الافكار تاع الكاتب، ما يجيبش الافكار تاعو، وثانيا لازم يقولهم بطريقه يقصر، وتروازيامون يستعمل الكلمات اللي يحب. المهم في راسه لازم يقصر، وفي راسه لازم يحكم الافكار تاع الكاتب، وفي راسه لازم الفكره تاع لو كونتونتو هو الكاتب قال، الكاتب شرح، الكاتب هنا قرروا شغل، قالوا لنا حقيقه سي فولي. ال هما الكاتبتان اي ريفيل كو، وعطيت الفكرة الأساسية اللي هي يدور حولها النص كامل. نرجع لكم هنا لهذه حكاية الإيغريك. هنا باش نعوض الريفيل دون لو تكست، دون لو تكست، هذيك دون لو تكست عوضتها أنا بالإيغريك. دون لو تكست 3 كلمات، عوضتها غير بهذه، الإيغريك. سي سكون ابل ان سبستيتو. هذه يبوزيو عليها بزاف لي كاستيون في الباك حتى نوصلوا ليها ونحكيو فيها. دونك ال اي ريفيل كو لا فرانس توني ا ديسيمولي ايتترا ايتترا. دونك لو ايغريك يعوض لي النص،
لو il يعوض التكست ولو ال يعوض لي زوتور. على هذيك لازم نتوما تخمو تستعملوا هاد لي سبستيتو باسكو يخليوكم تربحوا الكلمات، يعني تنقصوا في الطول تاع الكونطوندو، ويخليكم تيفيتيو لا ريبيتيسيون، والنص لو برودوي تاعكم يكون بلو كويرون، يكون كويرون. دونك هذا هو الهدف اللي نحوسوا عليه. الوغ لهنا باغ اكزومبل كاسكو جي في، عطيتكم دوطخ مانيير دو فير. انا هنا كتبت سي، الوغ لهنا نقدر نكتب il s'agit d'un. هنا كتبت مثلا تكست، نتوما احرار اكتبوا ان ايكري. هنا كتبت باغ اكزومبل سون تيتر، هنا كتبت نون انتيتولي. شوفوا نتوما اللي تخرج عليكم والفو رواحكم كي ديروا لي كونط روندو هاك بور فو زونطريني، دير واحد زوج ثلاثه هكذا باش تاكدوا من خدمتكم، باش تعلموا تتخاصوا عليه وما تعودوش تخافوا منه. الو احكموا صوره فريده. باغ اكزومبل كان عاد لو تيتر، لو كان عاد لو تكست ما فيهش تيتر اكتبوا سون تيتر، داكور. اللي كان عاد فيه لو تيتر حاجه اخرى. دونك واش عندنا يساجي دان ايكري هيستوريك، عوضت écrit non intitulé وحطيت il s'agit de à la place de c. هنا قلت non intitulé de سي باغا، ما حطيتش خلاص هذه كومبوزي، داكوغ. ها وهذه تاني طريقه صحيحه. هاني درت في بتيت بوز، ومن بعد قلت il pour le texte et écrit par هذيك وهذيك دون، وكتبت لا سورس اكسيتيرا اكسيتيرا. مثلا هنا اوليو نقول سي، ها اوليو نقول سي ولا نقول il s'agit de، هنا اي تخيرت وحطيت ce le démonstratif. Ce texte historique sans titre se compose. هنا كتبت composé، هنا استعملت كاريمون لو فيرب se compose de 6 paragraphes مثلا. il est écrit par etc etc. دونك نتوما كو احرار. المهم اولا تحكموا الافكار تاع الكاتب، ثانيا ولا تحكموا كيما لهنا لي زيليمون كيما بيسكاني في الانتروداكسيون سي تو. دونك اعرفوا كيفاه تجمعوا، عرفوا كيفاه تجمعوا هادو لي زيليمون دو باراتكست. فوالا. حتى هنا وبعد زيت الفكره الاساسيه. Après avoir terminé l'introduction, je vais aller vers le développement. C'est la partie la plus importante. فيها واش نديرو le résumé. Alors نديرو le résumé des idées essentielles. Alors انا كي نهار درت معكم لو تكست كيف نعدت لكم، قلت لكم انا نهز الافكار الساعه نهزها في الوسخ، كل ما نقرا الباراغراف نحط الفكره. هذه هي خدمتيكم توجور. الوغ هنا واش درت لكم، راني عاود هزيت واش لقيت معاكم نهار شرحت النص باش تسهل علينا، باش يسهل علينا نخدموا من بعد لو ديفلوبمون. الوغ قلت لكم في الباراغراف نيميرو 1 راني قلت لكم الخدمه هذه تدي الوقت، معليش المهم الواحد يمد يخدم خدمه قد باش يقدر يسلك روحو نهار الباك باذن الله. الوغ دونك في الباراغراف نيميرو 1 باغ اكزومبل لقيت الفكره هذه، لقيت لو تام اللي هو لا تورتور، اللي هو التعذيب دي زالجيريان باغ لي ميليتير فرونسي. ولقيت باللي لي فرونسي كانوا يدرقوا الديسيمولي الكاشي هذا التعذيب هذا كي سيت براتيك دو لا تورتور ا لوبينيون اي او انسبكسيون. هذا الراي كان يحب يعرف اسكو باسكو الجزائريين كانوا يقولوا يعذبوا فينا. الوغ الراي العام سواء في هنا سواء في فرنسا سواء في الجزائر سواء في فرنسا سواء في العالم في مناطق في العالم كانوا حابين يعرفوا اسكو فرنسا تعذب ولا لا. دونك اوتوماتيكمون دونك نو افون فكرتين، عندنا لا تورتور دي زالجيريان بار لي ميليتير فرونسي، ولي فرونسي كانوا يدرقوا بلي قاعدين يعذبوا في لي زالجيريان، يدرقوا هذا الشيء هذا لوبينيون ولي زانسبكسيون اللي يجيو يفتشوا باش يشوفوا اسكو يعذبوا ولا ها. الوغ لقيت هنا في الباراغراف رقم 3 الوغ كيف كانوا يدرقوا هذاك التعذيب. الوغ حطيت هنا كومون، هذا هو الوسخ تاعي، حره نكتب كيما نحب ونشتي. الوغ لقيت باللي اون افاسون كانوا ينحيو توت لي تراس ماتيريال على هذاك السجين اللي يعذبوه بيان اونطوندو، ولا يداويوه ولا يدرقوه ولا يتدغ، المهم يخليو حتى علامه، حتى اوكين تراس، باش باش لي زانسبيكتور هذوك اللي يجي ولا الراي يقدر العام يقدر يشوف بلي كاين تعذيب بالفعل. شوفوني هنا راني ما احترمتش. تشوفوا نهار كي عطيتكم القاعده تاع نو با ريسبكتي اوبليغاتوارمون لوردر دو تكست، هاني جو لي با
respecter. لميت le paragraphe 1 et le paragraphe 3 باش نلم الفكرة هذه مع ديسيمولي هذه حقيقة لا تورتور. هاني رحت لو باراغراف نيميرو 2. لو باراغراف نيميرو 2 لقيتو عنده علاقة مع لو باراغراف نيميرو 4 باسكو دون لي دو باراغراف قاعدين يهضروا على لي مويان utilisés par la France pour cacher cette torture illégale et sauvage. Alors donc le paragraphe 2 عطاني des moyens و le paragraphe numéro 4 عطاني des moyens. alors حاولت انا نلمهم هكا مع بعضهم باسكو رايحين dans le même sens رايحين dans le même sens. alors le paragraphe numéro 5 يجيب لي الفكره تاع المسؤولين الفرنسيين. انا كتبتوش هنا المسؤولين الفرنسيين كامل سوا لي ميليتير سوا لي بوليتيك كانوا يدرقوا في هذيك لا براتيك تاع لا تورتور داكور وكانوا يدرقوا باللي تاني leur incapacité à arrêter هذيك لا تورتور ما كانوش قادرين يوقفوا هذوك لي ميليتير اللي كانوا يعذبوا ما كانوش قادرين يوقفوهم. دوك هادو هما الافكار تاعي تاع النص تاعي. كاينه لا تورتور فرنسا حابه تدرك لا تورتور تفاصي كلش باش ما يشوفوش باش الراي العام هذاك ولا لي انسبكسيون هذوك ما يشوفوهمش. alors donc كانت تستعمل في دي مويان pour cacher cela dans le paragraphe 2 et 4 et enfin قال لك tout le monde le savait et tout le monde le cachait et tout le monde et les responsables étaient impuissants. ils étaient incapables de l'arrêter. هذه للتذكير نهار قرينا نهار خدمت النص وصلت لهاد الافكار كامل. alors شوفوا كيفاه لميت هنا pour le développement اللي هي la partie la plus importante finalement علاه باسكو هي اللي تجمع لنا الافكار. alors هاني خليت لا لينيا attendez un petit peu je vais essayer de vous montrer. voilà voilà alors هاني خليت هنا الفراغ كيما درت الانترودكسيون هذه ليماج ولا لا ميزون باج تاع لو كونط روندو. من بعد استعملت هذا ا سيت ايفي. الوغ نذكركم هاي الانترودكسيون. الكلمه الحكايه الاخرى لا فراز الاخرى هي انه الكاتبتان كانوا يهضروا لنا بلي لا فرانس كانت تحب تدرج لا تورتور دي زالجيريان اونتر 54 و 62. الوغ هنا باش نجمع انا اونتر لو ديفلوبمون اي لانترودكسيون اللي دوكا قريتها لكم. الوغ اخترت هذا لارتيكولاتور هذا ا سيت ايفي سيتادير بهذا الخصوص بهذا الخصوص وين خصوص اللي هو هذا. دونك الفكره هذه راح فوالا نكمل نطرحها هنا. ريغاردي ا سيت ايفي فيرغول سي هيستوريان بون خطره قلت اير برانش اي استنو في الانترودكسيون وفي الانترودكسيون عاودت باش من جو نريبيت با قلت ال ودركا كتبت لي سي هيستوريان. علاه ندير فشي هذا 3 ب pour éviter les répétitions ou la répétition si vous voulez dans ce sens. alors donc à cet effet ces historiennes خيرت le verbe dévoile. dévoiler شغل يفتحوا حاجه كانت مخبيه ولا داكور c'est-à-dire يمدوها للراي العام يقولوها للناس. à cet effet ces historiennes dévoilent. شوفوا واش درت حاجه لي زارتيكولاتور زوج خيرت الفعل 3 اللي كما عرفتوش نتوما قولوا ديز parle 2 مثلا هادو اللي تعرفوهم. donc ces historiennes dévoilent d'abord واحد زوج استعملت لي زارتيكولاتور. j'ai évité la répétition استعملت الفعل. à cet effet ces historiennes dévoilent d'abord que les tortionnaires نهار شرحنا النص قلت لكم هما الناس اللي يعذبوا هذوك لي ميليتير فرنسي اللي يعذبوا. donc à cet effet ces historiennes dévoilent d'abord que les tortionnaires effaçaient toutes les preuves matérielles de leur pratique violente. alors
نعاود نرجع لكم شويه للافكار. هاي الافكار انا في الانتروداكسيون هضرت ديجا على تورتور، وهضرت ديجا بلي فرنسا كانت تحاول تخبي بكل الطرق بشتى الوسائل، كانت تحب تخبي بلي قاعده تتعذب في الجزائر بطرق سوفاج، بطرق غير قانونيه ايتترا، وقاعده تدرك في الشيء هذاك. الوغ لهنا اني وصلت لهذه الفكره. الوغ شوفوا كيفاه درت باش تشوفوا برك بلي كلش متصل مع بعضها، سيتادير كو لا كوهيرونس لازم تكون حاضره، ما تقدروش ديروا جمله مطايشه هكا وجمله مطايشه، لا لا. الوغ ا سيت ايفي سي هيستوريان pardon dévoilent d'abord que les tortionnaires كانوا يمحيو كل لي بروف، الدلائل ولا القرائن ولا الماديه de leur pratique violente en cachant leurs victimes. لهنا قالك في الباراغراف 2 قالك on cachait les prisonniers محابيس، وهنا في الباراغراف 4 قالك on les déplaçait. بو كاشي و ديبلاسي محسوب كيف كيف، الفايده سيكو يخبيوهم، دوك اوتوماتيكمون راني خيرت الكلمه انا هذه خليتها. الو en cachant leurs victimes، حنا واش قلنا في القواعد تاع الكونطوندو؟ قلنا نديرو نستعملو الكلمات تاعنا. الوغ حنايا في النص ما كانتش كلمه فيكتيم، بصح حنايا هاني استعملناها هنايا. مثلا هنايا قالك في النص كاتبين لي تراس، ابا حنا لهنا عوضناها ببروف. مثلا كلمه تورسيونير ما كاش خاص في النص، حنا حطيناها. دونك الوغ مثلا هذه هيستوريان ما كاش خاص في النص، بصح حنا حطيناها. دونك هنا قاعدين نهضروا نحاولوا نستعملوا لو فوكابولير تاعنا، سيتادير الكلمات تاعنا، باش ما نطيحوش في لا ريكريتور دو تيكست. لو كان تكتبوا باش تجبدوا الافكار، بصح كي تكتبوهم بالكلمات تاع النص 100% سوف دير ما درتو والو. دونك لازم لا ريفورمولاسيون، قاعده نطبق في القاعده تاع لا ريفورمولاسيون. نعاود نقرا لكم بهذا الخصوص. Ces historiennes dévoilent d'abord que les tortionnaires effaçaient toutes les preuves matérielles de leurs pratiques violentes. التهريقة en. Alors أنا كي ندير par exemple en cachant، الطريقة اللي كان يستعملها المستعمر، كانوا يستعملوها هذوك اللي يعذبوا، هذوك لي ميليتير فرونسي، en cachant leurs victimes défigurées. هما في النص قالوا abîmées، انا خيرت هذه ديفيغوري صدق تالمو عذبوهم حتى عادو ما تسمى وجوههم فاسدين، لي كور تاعهم دقدقين اي تو سا. دونك ايزيتي سيتي دي فيكتيم ديفيغوري. هذا سي لا ريفورمولاسيون، سي لادير لو ليكسيك تاعنا حنا، لو ليكسيك تاعنا حنا. انا خيرت لهنا ندير هذه لا مانيير en cachant leurs victimes défigurées et en désinstallant. هنا واش قالك؟ قالك كاشي، هنا سواني انا ما هزيتهاش، الوغ هزيت هادي وهادي لميتهم في كلمه كاشي. هنا عندك لي ماشين اللي يعذبوا بهم، وفي النص ما قالكش ماشين، قالك لي زانستالاسيون. انا هزيت لو مو انستالاسيون، رجعته هزيت منه لو فيرب ديزانستالي. دوك هما عندهم ماشين باش يعذبوا، كي يجيو هذوك لي زانسبيكسيون، هذوك لي باش يفتشوا اسكو يعذبوا ولا ها، واش يديروا هما؟ يحكموا لي ماشين هذوك يديزانستاليوهم، سوا ينحيو لهم اون بارتي، سوا ينحيوهم كاريمون، سوا يلي ديزانستال. اون ديزانستالون لور ماشين، ما قالوهاش في النص، حنا اللي قلناها، انا اللي قلتها، ديزانستالي من عندي. دونك لور ماشين دو تورتور. شوفوا كيفاه. À cet effet, ces historiens dévoilent d'abord que les tortionnaires effaçaient toutes les preuves matérielles de leur pratique. وما نعاودش الفكره اللي قلتها في الانترودكسيون تحبس. الفكره هاني قلتها انا في الانترودكسيون هذه تاع قاعدين يهضروا بلي فرنسا كانت تخبي في واش كانت دير. داك ما نعاودهاش، انا قاعده نقول بك لهنا الطرق en cachant leurs victimes défigurées ou en désinstallant leurs machines de torture. او قلنا في الكونت روندو ما لازمش نهزو كلش، نهزو سيفولي الافكار الرئيسيه اللي تقدر اللي تخدم لنا وتوصل لنا، تحاول توصل لنا الفكره العامه تاع لوتور، تاع لي زوتور، باسكو عندنا زوج لهنا. دونك حبست هنا، حطيت نقطه، من بعد كتبت ال. هنا كنت قادره نقول
لي زوتور باسكو ما قلتش خلاص ما كنستعملش خلاص كلمه اوتور نقدر نكتب لي زوتور البروبليم سو بوز با. انا كتبت الو عليه باسكو سي ان برونون بيرسونيل صغير واحد برك كلمه فريده. كي تكتبي لي زوتور صافي دو مو شويه طويله ايتترا. دونك انا حبيت ندير شويه نربح شويه. الوغ ال بريسيز. شوفوا الفعل اللي استعملت هنا وشوفوا هنايا توضح قاعدين يوضحوا لنا. خيرت ان دوزيام فيرب ال. بخي هاني قاعده نطبق في القواعد اللي قلت اللي عطيتهم لكم. ال بريس وهذوك هما القواعد اللي تنوطاو في الباك داكور. ال بريسيز انسويت. هنا كتبت دابور هنا كتبت انسويت داكور. الوغ دونك ال بريسيز انسويت كو تو لي ريسبونسابل. حبت الكاتبه هادو حبوا يوصلونا الفكره باللي المسؤولين بكل كانوا على بالهم. انا هزيت هذه تو باش ما نقولش بوليتيك وميليتير وما عرفتش هو. الو انا لخصتها باش نلخص باش نقلص وباش نلخص. Alors donc, elle précise ensuite que tous les responsables français, sans exception, le savaient, le هادي باللي ام قاعدين يعذبوا etc بطرق illégales. Le savaient, mais هاني استعملت un autre articulateur. Ils étaient le il هذا يعاود يرجع لي responsable. Ils étaient incapables. سنسقد لكم ال s. Ils étaient incapables de l'arrêter. Le l apostrophe هذا ولو هذا يرجعوا على بلي كانوا يعذبوا يعني على سيتواسيون برمتها بلي كانوا يعذبوا بطرق ايليغال. فوالا تري بيان. دونك ها هو لو ديفلوبمون مون ديفلوبمون. الوغ لهنا حطيت لكم برك شويه افعال هكذا داكور. قلت لكم اني استعملت لو فيرب ديفوالي ولو فيرب بريسيزي يكشف يوضح. هنا استعملت لي زارتيكولاتور ها هي استعملتها سيتي في دابور انسويت مي باغ اكزومبل. هنا استعملت لو جيرونديف. لو جيرونديف هذا مليح بزاف لو كنت تتعلموا تعودوا رواحكم تستعملوه. باغ اكزومبل جو ترافاي اون شونطون. تديروا au lieu de faire un autre sujet et un autre verbe نتوما ديروها هكا. اولا تجيكم خفيفه ودوزيامون ما تيفيتي لكم واحد التكرار تاع الجو هذاك. جو ترافاي اي جو شونت. لا جو ترافاي en chantant c'est-à-dire نسميوه لو جيرونديف. سي ان موين تري تري انتريسون كنت تعاودوا روحكم تستعملوه. استعملتوه هنا واستعملتو اون ديزانستالون ودرت لكم لهنا لي سيبستيتو لي هيستوريان ال. تقدروا تستعملوا لي زوتور مثلا بيان سور واساميهم صافي لافير. J'arrive maintenant, j'atteins la conclusion اللي هي الاخرى. لا conclusion c'est-à-dire ما كانش قاعده معينه باينه mais le conseil qu'on peut donner aux élèves c'est de rédiger la visée. Dans cette conclusion on peut rédiger la visée des auteurs. انا هنا كتبت اس باسكو سو سون دو فام داكور. لو كان جا واحد فريد نقولوا دو لوتور لا فيزي دو لوتور ولا لا فيزي دو تكست كيف لا فيزي واش معناها. معناها لو بوت معناها لانتونسيون. لانتونسيون هي النيه ولو هذيك لو بوت هو الهدف. دونك لا فيزي لو بوت لانتونسيون كي بوزي لكم لا كيسيون معناها الهدف من كتابة النص. أنا كي نكتب نص واش هو الهدف تاعي؟ اسكو لإعطاء معلومات للقراء ولا باغ اكزومبل لإقناعهم بشيء ما ولا باغ اكزومبل باش نغير لهم رايهم ولا باش نفضح اون سيتواسيون كيلكونك. دائما نتسائلوا دائما كي تقراو النص السؤال هذا مطروح سوفون في لو سوجي تاع الباك. نقولوا عليه الكاتب هذا يكتب في النص هذا عليه يمد في الافكار هذه عليه يمد فيها بالطريقه هذه عليه يستعمل في الكلمات هذه. دائما الكاتب عنده هدف من استعمالاته من لو تام اللي خير من طريقه كلامه ايتترا. دونك نتوما طرحوا هذا السؤال هذا في لا كونكلوزيون تقدروا تحطوا هذا الهدف من كتابه النص. ها هو هنا درت لانتروداكسيون لا كونكلوزيون تاعي باردون. هاني خليت لا لينيا كيما لانتروداكسيون لو ديفلوبمون وكتبت هذه اترافير من خلال ها جو سي با نكتبها لكم من خلال. ها تقدروا تكتبوا دون ما كاين حتى مشكل. انا كتبتها هنا باش نغير. الو اترافير سيت اكري ما قلتش النص. لو قلت النص دوكا بدلت شويه قلت اكري. دونك اترافير سو ديسكور اترافير سيت اكري. وكان جا مثلا النص في شهاده قولوا اترافير سو تيموانياج داكور. تقولوا اترافير سو ريسي
نتوما أحرار، سيتادير في الكتابة تاعكم راكو أحرار. المهم الكلمة تاعكم تعبّر ولا تمد الفكرة ولا تمد المعنى. alors à travers cet écrit virgule les 2 auteurs dénoncent. أنا خيّرت فعل dénoncer. dénoncer c'est-à-dire شغل هو ما كاينش تنديد كبير يعني مي التنديد تاعهم ضمني. سيتادير مادام هضروا على هاد الحقيقه التاريخيه هذه سي كو ما عاجبهمش الحال. دوك اوتوماتيكمون حطيت لهنا دينونس. كنت قادره نحط لهنا امبليسيتمون مي بون انا خليتها هكا برك باش ما نطولهاش. دينونس نون سولمون. شوفوا لي زارتيكولاتور اللي تستعملوا باش تكون كاينه باش تكون الكتابه تاعكم كيما في العربيه. كيما في العربيه تما كاينين لي بتي مو هادوك اللي يلموا بين الفكره والفكره والجمله والجمله باش يكون هناك تناسق. alors à travers cet écrit les 2 auteurs dénoncent non seulement هذه دينونس اللي جبتها هدف من كتابة النص. dénonce non seulement la pratique de la torture mais هاكو على بالكم نون سولمون مي يروحوا مع بعضهم. صدق في لا براتيك دو لا تورتور ما طولوش بيان سور قالوا صح براتيكي لا تورتور بصح حبوا تاني يفضحوا لا فولونتي دو كاشي لي سيفيس. سيتادير كو هذاك التعذيب هذاك لو فيولون هذاك التعذيب سوفاج باربار اللي كانت ديرو فرنسا. دوك هذه هي الفكره اللي الكاتبه حبوا يوصلوها للقراء. حبوا يقول لهم بلي فرنسا كانت دير تورتور وكانت تحاول بكل الوسائل انها تخبي هذيك لا تورتور. هذه هي لا كونكلوزيون تاعي. ما لازمش تكون طويله بزاف بيان سور. الوغ انا واش درت لكم لهنا جمعت لكم كلش باش نعت لكم كلش مع بعضها. هذوك اللي درت انتروداكسيون ديفلوبمون اي كونكلوزيون ان شاء الله. نتمنى بلي حيعاونكم تعاونكم الخدمه هذه باش تلقاو رواحكم شويه. راح تقولوا لي طويل نقول لكم انا كتبتي شويه مفرزعه. داكور هاني لميت. C'est un texte historique sans titre composé de 6 paragraphes. Il est écrit par R. Branche et S. Fenot dans Matériaux pour l'histoire de notre temps en 2000. Elle y révèle que la France tenait à dissimuler sa torture des Algériens entre 54-62. À cet effet, ces historiens dévoilent que les tortionnaires effaçaient les pratiques violentes en cachant leurs victimes défigurées et en désinstallent leurs machines de torture. Et ce, pour leurrer هذه ما كتبتهاش في نسيت ما هضرت لكمش عليها في الافكار لوبين اي لي زيكسيون. لوغي صدر باش يغلطوا هذيك لوبينيون باش لوبينيون تقول لهم قاعدين يعذبوا ما يقول لها ما كان والو ما عندنا ني بروف ني رين دوت ما كان والو كيف ما قاعدينش نعذبوا فيهم. دونك باش يغلطوا لوبينيون اي لي انسبكسيون. الوغ نقطه elle précise ensuite que tous les responsables français étant incapables de l'arrêter se taisaient. كانوا ساكتين ما كانوا يهضروا والو ما كانوش يهضروا على هذيك لا تورتور باسكو كانوا انكابابل ما كانوش قادرين يحبسوا لي ميليتير هذوك بس كانوا هايجين على لي زالجيريان بيان سور نستعمل الفرنسي. الوغ هاني كملت la conclusion. À travers ce récit, les auteurs dénoncent non seulement la pratique de la torture mais aussi la volonté عاودنا هذه aussi la volonté de cacher ces sévices. ان شاء الله نتمنى تكون الخدمه فوال ما تكون وقدرتوا تفهموا حاجه تعيشوا.